السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس إليستراتور، وخلال هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش نديروا لي ديغرادي دو كولور دون ان تكست. وهاد لي ديغرادي دو كولور دون ان تكست غادي نديروهم سور إليستراتور، لوجيسيال ديال إليستراتور. دونك نتوكلوا على الله. كاين 3 ميثود باش نديروا لي ديغرادي دو كولور dans un texte. La première méthode, c'est que il faut vectoriser le texte باش ندير فيه dégradé de couleur. La deuxième méthode اللي هي غادي نديرو dégradé de couleur avec le texte non vectorisé en utilisant la palette aspect. Et la troisième méthode هي غنديرو dégradé de couleur avec le texte تاوا non vectorisé mais en utilisant la bibliothèque de style graphique. نتوكلوا على الله وندخلوا لا بروميير ميثود. نشوفوا لا بروميير ميثود اللي هي هذه. Donc on va zoomer à la première page. Donc هنايا بالنسبه لو تكست ديالي ملي تنكليك على ديغرادي دو كولور اللي هو هذا باغ اكزومبل اللي عندنا باغ ديفو دون لا باليت نيونسيي، غادي نكليك عليه بحال هكذا ما تيعطينيش ديغرادي دو كولور في لو تكست ديالي. دونك كيس كيل فو فير، il faut vectoriser le texte. عادي يمكن له يعطيني ديغرادي دو كولور في لو تكست. دونك نجيو لهنا غنمشي لو منيو تكست وغنكليك على vectoriser le texte اللي هو لو راكورسي ديالها هو كونترول شيفت او. كونترول شيفت او ولا كونترول ماجيسكول او هي اللي تعطيني لا فيكتوريزاسيون دو تكست. انا فيكتوريزيت لو تكست مي تنفيكتوريزي لو تكست ديالي غتولي داير كوم اون فورم، بحال اون فورم. تيمكن ليا لا خديت لا فليش بلونش تيمكن ليا نلعب على لي بوين ديالو اون ديفورميه كيف ما بغيت. داكوغ، لان ما بقاش ان تكست. اوكي، دونك غنخليه بحال هاد الشكل هكذا. غنمشي نسيليكسيوني هنايا لو تكست ديالي اللي هو فيكتوريزي. انا كاتبه عندكم هنايا ديغرادي دو كولور افيك تكست فيكتوريزي، وغنمشي نكليكو على ديغرادي دو كولور. دونك هو عطاني ديغرادي دو كولور. اون بو شونجي لا كولوراسيون ديال ديغرادي. هنايا نمشي باغ اكزومبل نحيد هادو. دونك راني ديجا درت دروس خاصين على لا باليت ديغرادي وبغيت نعطيها دوطر كولوراسيون. غنمشي ندير باغ اكزومبل هاد لو بلو بحال هكذا، وندير لو روج من هاد الكوتي بحال هكذا، وناخد لوتي ديغرادي اوتي ديغرادي بور شونجي لو سونس ديال ديغرادي ديالي بحال هكذا. داكوغ، دونك غنجي لهنا ونحاول ندير ان كليك ليسي في لو تكست ديالي بحال هكذا، ويعطيني ديغرادي دو كولور من لو لو با. نجيب هادي في لو سونتر. داكوغ، لا بغيت نسونطري هاد ليسباسمون اللي كاين بيناتهم في لو سونتر بحال هكذا هكذا، ونديبلاسي لي دو كلهم بحال الشكل هذا. بغيت نبين لو روج كتر تنديبلاسا، او بيان ناخد لوتي ديغرادي بطبيعة الحال، وتيمكن ليا ندير ان كليك غليسي على طول الكلمة ديالي هكذا. دونك نشوف الحرف الصغير فوالا بحال هكا هكذا. دونك انا هنايا شنو درت؟ انني فيكتوريزيت لو تكست. سي باغ اكزومبل انا نسيت شي كاركتير ولا واحد لا لتر نسيت ما زدتهاش هنايا، ما يمكنليش نزيدها باسكو لو تكست ديالي الي فيكتوريزي. دونك هذه هي لا بروميير ميثود. الا كان عندي كلمه وحده ماشي مشكل، سينو الا كانت شي باراغراف وغندير ليها ديغرادي ودرت ليها فيكتوريزاسيون جو بيرد لا كاليتي ديال لو تكست. Et في هذيك الحالة je peux pas écrire le texte ديالي في le mot vectorisé. D'accord. Donc نمشيو ندوزو la deuxième méthode. La deuxième méthode شنو تتقول لينا؟ Dégradé de couleur avec texte non vectorisé. Donc on va pas vectoriser le texte, غنخليوه في la qualité ديال le texte ديالو, mais on va utiliser la palette aspect. Comment faire؟ نجيو لهنا حتى هادي بحال هالشكل هكذا، ونمشي نفتحو لا باليت اسبي ديالنا هي هادي. فوالا، اي اون فا سيليكسيوني لو مو ديالنا. دونك ها لا باليت اسبي. هنايا بالنسبه لا باليت اسبي اللي مشيت درت فيها هاد لي كولور اون ديغرادي ما غاديش يعطيني لا مان. دونك شنو خصني ندير؟ خاصني نمشي لو منيو
contextuel ديالها on clique ajouter un nouveau fond. D'accord. Mais avant d'ajouter un nouveau fond خاصني نمشي نحيد ليه لو فون ديال هاد لو نوار اللي كاين فيه هنايا لا كولوراسيون انيسيال ديال لو تكست ديالي. دونك شنو خصني ندير؟ نمشي نحيد ليها لا كولوراسيون هو لو تكست مازال عندي هنايا تنمشي لباليت اسبي وتندير لي اجوتي ان نوفو فون عاد يعطيني لا كولوراسيون بلاسبي ديالنا. وهنايا نمشي نكليك على لا بار ديال ديغرادي ويعطيني ديغرادي دو كولور بحال هاد الشكل هكذا. ونجي لهنايا يمكن ليا نشونجي لورينتاسيون ديال ديغرادي دو كولور هكذا باغ اكزومبل. وهنايا تيمكن ليا لا نسيت شي كلمه ولا شي حرف ولا شي حاجه ولا ان كاركتير ندخل داخل هكذا و جو بو اجوتي لي ليتر ديالي كوم جو فو. داكور. دونك هذا هو لافونتاج انني تنخلي لو تكست ما تنفيكتوريزيش باش يمكن ليا ندير فيه لي شونجمون وتنمشي نحيد ليه لا كولوراسيون. علاش نحيد ديك لا كولوراسيون؟ لان الا خليت ديك لا كولوراسيون ديالو تيقدر يبان ليا لو نوار. باغ اكزومبل غندير كونترول زد جو في انولي هاد المسائل هادي وغادي نوريكم بان انا خليت ليها لو نوار ديالها لو نوار اللي كاين فيها باغ ديفو. غنمشي ندير اجوتي ان نوفو فون داكوغ ونمشي نكليك على لا باليت ديغرادي غندير الديغرادي ديالي مي كنزومي تيبدا يبان لي واحد شويه ديال لو نوار اللي هو بحال اللي قلت لكم يعني تيبان تيخسر ليا لو ديزاين ديالي وتيبدا يبان لي هناك بحال لومبر عندي في هاد الكوتي هكذا. دونك تنظن راك باينه لكم هنايا لو نوار اللي خليت انايا في لو موديل ديالي. الوغ بور ايفيتي هاد لو بروبليم جو في فير كونترول زد. فوالا غنمشي اولا نحيد ليه لا كولوراسيون تنحيد ليه لا كولوراسيون تنمشي اجوتي ان نوفو فون وعاد نكليكي في الديغرادي ديالي وهنايا ما يبان لياش هنايا ديك لو تري اللي كان تيبان ليا ديال لاغيغ بلون ديال لو نوار انيسيال اللي كان في لو تكست. داكوغ. دونك وهنايا كيف قلت لكم تيمكن ليا اجوتي جو في شونجي لو سونس ديال ديغرادي الكولور ديالي بحال هكذا. فوالا. ولا بغيت نزيد في لو تكست ديالي ناخذ لوتي تكست وهنا نجي ونزيد الحروف اللي بغيت وتيعطيهم ليا افيك ديغرادي دو كولور. داكوغ. دونك هادي لا دوزيام ميثود اللي هي استعملت فيها لا باليت اسبي. نردو هاد لا باليت البليصه هكذا ونمشيو ندوزو لا تروازيام ميثود. لا تروازيام ميثود شنو تتقول لنا؟ ديغرادي دو كولور افيك تكست اوسي نون فيكتوريزي. لان مثلا فيكتوريزي ما تيبقاش يبان هاد لو تري بلو اللي كاين لتحت. لان هانتوما غادي تشوفوا باش تعرفوا لا ديفيرونس بين ان تكست فيكتوريزي بحال دابا هذا جو في لو فيكتوريزي بلو راكورسي كونترول شيفت او. هو شوف هذا كي تيبان غنسيليكسيونو بجوج بلا فلاش نوا بلونش. شوف هذا تيبان ليا فيه لي بوين دونكاج مي هذا نو تبقى يبان ليا عادي هكذا. دونك هذا سي ان تكست نون فيكتوريزي. دونك باش نعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم نسوبريميو هاد لو تكست اللي هو فيكتوريزي وناخذ لو تكست ديالي اللي هو نون فيكتوريزي. مي هنايا غنديرو ان ديغرادي دو كولور افيك كيل باليت. هنايا سي لا باليت دو لا بيبليوتيك ستيل غرافيك. وهنايا نمشيو لافي دو تكست. فوالا. دونك هنايا باغ اكزومبل لا تطلب مني بلي كولور ديال ديغرادي تنمشي لهنايا يمكن ليا ديغرادي دو كولور اي او اوبسيون افيك لا باليت ستيل غرافيك تنكليك على الدوغي لا تطلب مني الدوغي. فوالا يعطيني الديغرادي دو كولور سون فيكتوريزي لو تكست. ولا بغيت نزيد شي كلمه هنايا تيمكن ليا اوسي نزيدها افيك ديغرادي دو كولور تتزاد عاديه. دونك فوالا هنا تنكليكيو على هادي تعطيني لو تكست اون ديغرادي. وتيمكن ليا من خلال هاديو اللي عندي هنايا تيمكن ليا ندير دوطخ زيفي من هاد لي موديل اللي عندي هنايا. الا كليكيت على هادي حتى هي تعطيني ديغرادي دو كولور بحال هالشكل هكذا وتعطي ليا افيك لو ديزاين اللي هو ديجا بريباري باغ ديفو دون إلوستراتور. دونك الا خديت هادي شوف هنايا كاين دي تروك تري سامبا. الا كليكيت على هادي تعطيني ان افي بحال هالشكل هكذا. ولا كليكيت على هادي حتى هي
دونك انا تنصحكم باش تدخلوا لهاد لا بيبليوتيك ديال لي ستيل جرافيك وتكليكوا على افي دو تكست اللي هي كاينه عندي هنايا. ها هي افي دو تكست، وهنايا كاين دوطخ زيفي اللي يمكن لينا نستعملوهم دون لو تكست ديالنا. دونك قلنا فوالا تنكليك على افي دو تكست، وهنا يمكن ليا نجي ناخد هادي. شوف غتعطيني ان اوتر ديزاين في لو موديل ديالي. فوالا دونك هادو فيما يخص ديغرادي دو كولور في لو تكست ديالنا. نخليو هادي بالدوغي، نسيليكسيوني هادي نخليوها بالدوغي بحال هكذا. Et voilà, le texte avec dégradé de couleur utilisé avec la palette style graphique, la bibliothèque des styles graphiques. Avec le texte non vectorisé en utilisant la palette aspect. وهنايا إلا كانت عندي غير كلمة وحدة ولا جوج كلمات يمكن لي فيكتوريزي لو تكست وندير لو ديغرادي دو كولور سامبلومون و فاسيلمون. داكوغ دونك تنشكركم وما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.